السلام عليكم بعدا، السلام عليكم. اليوم كاين واحد ال contest ديال مونبوليي ديال le FISE اللي فيه roller blade، BMX and skateboarding and break dance and a lot of contest. غادي نشوفوا ال niveau ديال 55. غادي نشوفوا ال niveau ديال هاد الناس هادو comparé مع ال niveau ديال المغرب. حنا ماشي كنكومباريو، حنا كنشوفوا ال niveau هارب. هذا ال niveau هارب، واحد ال compétition عالميه. حنا غادي نشوفوا ان شاء الله هذا الخير. بقاو معنا نشوفوا وحده بوحده. See you guys. كيما شفتوا، غادي نشوفوا دابا ال niveau ديال ال finale ديال الدريات. غنوريكم ال niveau ديال ال finale ديال الدريات في roller blade agressif، وغادي نشوفوا ال niveau تبارك الله ديال واحد وحده وصلت لل finale من البرازيل، عندها 15 عام، وغادي تشوف تبارك الله ال niveau ديالها راه شي حاجة الهربه. 15 عام والهربه. المهم غادي ندوزو لهادي ومن بعد ندوزو ل BMX. Allez Montpellier! S'il vous plaît! 3, 2, 1, let's go! C'est juste pour nous voir parce qu'on a déjà gagné sur ce premier round. C'est ce qui revient les juges. 12, debout, debout, Montpellier, les premiers noms sont de la droite. From Savannah back into our ball. It's a show run she's putting on here. God damn. Switches it up. And our next غندوزو دابا لواحد ال skate park اخر ديال الدريات ديال BMX هذا. C'est sa Tunisie. On a les grandes France en Tunisie avec les amateurs au BMX. Beaucoup de riders à s'en et des jeunes talents très prometteurs qui rêvent d'accéder à la catégorie pro évidemment. On entend un peu de Montpellier pour les encourager. Les émissions se sont passées. واش كيعجبوك هادو؟ دايرين compétition فوق الواد، كلشي ناشط هنا فوق الواد. دايرين ثلاثة les skate park، واحد ديال BMX، واحد ديال ال roller، وواحد ديال ال skate. من اللي هذاك اللي من اللي ديال ال skate غنمشيو نشوفوه حتى هو من بعد. Et la bonne chance avec une bonne hauteur sur ce transfert. Le condor en est venu lâcher les nœuds. Ça prend de la hauteur, ça prend de la vitesse. Le technique. C'est passé. واو، و niveau بزاف هارب. 10 seconds. Yeah man. Un joli tabletop, on va arriver à la fin de ce premier passage. واو. Two, one. What a run for teammate Irina Perez. Crazy man. هذه من كوستاريكا، هذه كوستاريكا كاينه في Central America. واه تبارك الله ال niveau كاين تبارك الله. دابا في المغرب ما كاينش niveau كاع في BMX في الدريات. الدراري كاين تبارك الله، الدراري بحال زوكا بحال، المهم كاين الدراري واعرين، ولكن ما عندهمش la chance باش يوصلوا هاد les compétitions internationales. كيبقاو غير في المغرب، وال compétitions ديال المغرب ما فايتينش تقريبا. الا كاع ربحتي كتربح 1000 درهم كتربحها وكيقول لك سير شري بها t-shirt، c'est normal ما غاديش توصل. المهم c'est dommage. Let's make some noise for Sasha Parker! هذه هي ال champion ديال الانجليز وديال العالم. Whoa, flip turn down to start the party. 360. Tire grab. Yeah, Sash. Great looking 360 up that step. 2 seconds off your 20. Roll back on the bank. Tabletop. X up. Table on the corner. Three, two, one. That'll be time for the UK sausage hot dog. Yeah! Wow, crazy, huh? في هذا ال festival كتلقى بزاف ديال les shops بحال هادو ولا skate shop مثلا Pro Ride، عندو les matériels ديال ال skate وديال الجبل. Wow، كاين حتى ال promotion، كاين BMX parts, there is everything here. And هذا ال shop ديال Luffy's، الا بغيتي شي casquette Luffy's ولا شي حاجه كتجي هنا. هذا كيبيع عرقان صحة، كيدير المساج، هذاك شي واحد مدقدق. هادو المهم نشطنا القضيه، القص، الحاجه اللي بغاها بنادم كتلقاها هنا، les souvenirs، اي حاجه بغاها بنادم. كاين واحد mini skate park هنا، الدراري الصغار. المهم ناشطه القضيه هنا ديال بصح. هذا ديال parkour وال run parkour. Yes، الموديل باركور. الناس ناشطين هنا، بحال هاد les événements كاع معنا في المغرب كنتمناو ان شاء الله يكونوا، هما يقدروا يكونوا، ولكن دوك اللي شادين ال domaine ما كيعرفوش مساكن، ما كيعرفوش يديروا بحال هادشي، ولا غير النص بحال هادشي ولا الربع. كنتمناو يديروها الربع مع المغرب. هذاك تبارك الله راه ماشي الصومال، المغرب خصنا نديرو événement ات بحال هكذا ولا غير شويه من هكذا. شوف شوف الانشطه، شنو الناس ناشطين، وهادشي اللي كيبعد بنادم على البليه بحال هاد الحوايج هادو. كاين الدراري تبارك الله مترينيين ديال بصح في ال workout، ال parkour، ولكن ملي كتجي les événements ما كاينش. كيتري مسكين العام كامل، ولا كاع ربح غادي يربح واحد 300 درهم ولا 500 درهم، ما جايبها ليه حتى بروتين ولا ما جايبها ليه حتى matériel باش يخسر. Anyway, I hope next time is going to be better than this. وكما قلت لكم راه دايرين شي في ال river, beautiful. المهم hopefully is going to be better. And الدراري تهلاو في راسكم، حنا راه ان شاء الله كاين هنا باش نحاولوا نجيبوا بحال les événements المغرب. حضرنا لل summit meeting ديال Luffy's وبروبوزينا عليهم باش ان شاء الله يكون واحد Luffy's في المغرب، علاش لا؟ كان déjà في مراكش في واحد العام وقيلا 2014 وما بقاش تعاود، ما بقاش تعاود من ديك الوقت. وكنتمنى ان شاء الله يكونوا بحال les événements بحال هكذا. حنا دوينا معاهم، قلنا لهم راه كاين المغرب، كاين فيما يدار، كاين الدراري مساكن محسرين ما يقدروش يجيو l'Europe، so نتوما جيو عندنا، نتوما جيو عندنا للمغرب. جابوا les modules ديالهم مع كيمشيو بزاف الدول، كيمشيو للشينوا، كيمشيو بزاف ديال الدول باش يديروا بحال les événements. وكنتمنوا ان شاء الله نجروهم من تغازوت يجيو عندنا ال skate park ونديروا واحد l'événement فاش يتجمعوا الحباب، مع شحال هادي ما تجمعوش. ال domaine ديال ال skate في المغرب وديال l'extrême غادي وكيهبط، وهادشي كيضرنا بزاف، كيضرنا راسنا بزاف ملي كنشوفوا بحال هاد الحوايج. الحاجه اللي خدمتي عليها تبارك الله واحد 20 عام وحنا خدامين في ال domaine، وجاو شي وحدين وهرسوا، ما بقى la compétition، الابطال مساكن كل واحد فيهم شتت، كل واحد فيهم مشى. وكنتمنى ان شاء الله ما يبقاوش الدراري يخرجوا مع المغرب، تبارك الله فيما يدار. صار هذوك الناس اللي شادين ال domaine يديروا عقلهم. طلعوا الدراري، غدا ان شاء الله نديروا واحد الفيديو اخر. دابا غادي نخرجوا دابا، c'est bon. Merci. دابا صافي خرجنا، دابا صافي نمشيو نخرجوا نتقهواو واحد شويه. كاين الصهد انا عندهم بحال مراكش. يلا الدراري تهلاو، see you next time. What's happened, my friend? It's okay, it's okay. Pièce? What? Do you need a pièce? C'est bon? No. I just need. It's flat. Flat. Yeah, flat. Sorry, man. Yeah, going. Take care. Good luck. Yeah. بياسة ليه البيكالا مسكين. Yeah, man. Sorry, man.